السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. طبعا هاي الاغنية راح انزلها تعلم عزف قربت ابوسك بعدها موتي، هواي طلبوها فراح اعزفها بالبداية. اللي حاب يتعلمها وعجبته خلي يبقى نهاية الفيديو، راح اسوي لها تعليم وبينها كامل. طبعا شباب هاي التعلم مالها سهل، بس شوية يحتاج لتركيز. اول ما اي set عندك او تريد تنزل هذا ال set هم موجود بالتليجرام، اسمه set ي الخاص. عندك اي ايقاع تستخدم، بس اهم شي يكون شوية ايقاع سريع، يعني مثل هذا سريع نقول. وراها قلنا تشريق بيات، هاي حرف ال C بس سوي ناقص 50. العزف مالها كالتالي يصير، هذا الحرف تبقى ضاغط عليه، يعني هذا الحرف تبقى ضاغط عليه وهيك تسوي باوع. سهلة، هي مقطعة واحدة يعني ما بيها زيادة ونقصان، بس تبعوا وياي. قربت ابوسك بعدها موتي، انام بحضنك نص ساعة وجهزوا تابوتي. هاي كل ما هنالك، ما بيها شي صعب، وتعلمها مرة مرتين تروح تعال بيها، هي ان شاء الله تنضبط عندك. في امان الله.